السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلبة اس 1 اس في تي يو بيولوجي سيلولار. غادي نحاول ان شاء الله ندير واحد التلخيص في هذا الفيديو بالنسبة لهاد لو كور ديال بيولوجي سيلولار بالنسبة لا partie 1. Alors, premièrement, on va attaquer une introduction et deuxièmement, on a des rappels sur les macromolécules formant la membrane. يعني les macromolécules qui formulées dans la membrane, les constituants, les différents constituants de la membrane. Et troisièmement, la membrane plasmique et il y a le plasme. Voilà les autres parties de la partie 1, donc les ribosomes, réticulum endoplasmique, peroxysome, etc. Alors, l'objectif de cours de biologie cellulaire, c'est comment sont organisées les structures cellulaires à partir des molécules. Donc, يعني كيفاش كتكون عندنا واحد لا ستركتور واحد البنيه عن طريق les différents cellules. Par exemple les lipides, les protéines, les glucides, les acides aminés. يعني هادو كلهم كيتجمعوا في واحد لا ستركتور ولا كيتجمعوا في واحد كيتلاصقوا بيناتهم دي ليزون ايتترا وكيفورموا لينا واحد ستركتور باغ اكزومبل ممبران بلازميك ou bien des ribosomes ou bien des choses comme ça. Alors, l'autre objectif, c'est l'étude des fonctions de ces structures. Ça veut dire الوظيفة ديال هذه structures. مثلا صاب لنا واحد لا ممبران بلازميك، شنو هو الوظيفة ديال الممبران بلازميك؟ يعني شنو هو الدور ديالو في لا سيل، شنو هو الدور ديالو في لو كور اون جينيرال. Alors, غادي نبداو. Alors, on attaque la généralité sur la cellule. Définition. غادي نهضروا على لا تيوري سيلولير، يعني ببساطه لا تيوري سيلولير. شكون اللي يهضر لنا على لا تيوري سيلولير؟ عقلوا بانه كاينين جوج ديال العلماء، كاين شلايدن وكاين شوان. شلايدن كيهضر على لي فيجيتو، دونك لا تيوري سيلولير شي لي فيجيتو كيهضر عليها شلايدن، لا تيوري سيلولير شي لي زانيمو كيهضر عليها شوان. تو سامبلومون صافي تحطات في كيو سي ام بهاد الطريقه باش كنعقلوا عليها. Par exemple, la question, la question d'examen. La théorie cellulaire a été formulée chez les animaux par Rook, Schleiden, Virchow, Watson, Schwann. Ah ouais, donc la question d'examen. Ah ouais, donc la théorie cellulaire a été formulée chez les animaux par Schwann. Donc la théorie cellulaire des animaux par Schwann. Alors, la définition de la cellule, c'est la plus petite unité, de structure et de fonction qui constituent les organismes vivants. يعني l'organisme vivant الكائن الحي كيتكون من خلايا، وهذوك الخلايا l'unité ديالهم هي la cellule. Donc تبدا عندنا une cellule d'autres cellules كيتلاصقوا بيناتهم، cellule مع cellule كيعطيونا في الاخر واحد لورغان، داك لورغان كيعطينا ستركتور اخرى وغادي وكيديفلوبا داكشي مزيان. الوغ هاد لا سيلول باش شفناها بواحد الميكروسكوب، اللي قادو روبرت هوك، يعني هذا هو اللي مكتشف الميكروسكوب هو الاولاني. الوغ من بعد غندوزو لوريجين دو لا سيلول. شكون اللي هضر لنا على لوريجين دو لا سيلول؟ هو فيرشو. اش قال لنا فيرشو؟ قال لنا l'origine de la cellule هي واحد la cellule une cellule provient d'une cellule préexistante par division. كيفاش غنشرحوا بواحد الشيمه بسيطه باش تفهموا بها. دونك الا بغينا نهضروا على l'origine ديال la cellule هي واحد cellule اللي ديجا اللي préexistante، صافي كانت متواجده من قبل. ما يمكنش نقولوا واحد لا سيلول جات باغازار، جات غير هكاك يعني كنا خدامين تلقينا واحد لا سيلول، لا ديجا كانت واحد لا سيلول بري اكزيستونت، وهاد لا سيلول هادي انقسمات يعني باغ ديفيزيون، يعني عطاتنا دو سيلول. من بعد تاني هاد لا سيلول تاني انقسمات لدو سيلول، وهادي تاني غتنقسم لدو سيلول. دونك هذه هي لا تيوري دو فيرشاو. لا تيوري دو فيرشاو كيقول لنا بانه لوريجين دو لا سيلول، لوريجين ديال هاد لا سيلول سي اون سيلول بري اكزيستون، صافي دير ديجا كانت. دونك هذا هي لا تيوري ديالو. دونك بطريقه تري سامبل، دونك شلايدن شلايدن كيقول لنا لا تيوري ديالو كتهضر على لي فيجيتو.
شوان كيهضر على لي زانيمو. يبقى لينا فيرشاو. فيرشاو كيهضر لينا على l'origine de la cellule. يعني لا سيلول جات لينا عن طريق قلنا لا ديفيزيون ديال واحد لا سيلول اللي ديجا بري اكزيستونت. دونك هذه بطريقه سهله. الوغ هذه دوزناها. دونك هنايا بعجاله ندوزو على هادشي، ماشي شي حاجه اللي تري سبيسيفيك، مي نشرحوا هاد les détails اللي كاين هنايا. à la lumière des techniques d'observation d'analyse biochimique on peut définir la cellule. donc باش اننا نديفينيو هاد لا سيلول، شنو هي لا سيلول؟ بغيف يعني بطريقه بسيطه، شنو هي لا سيلول؟ هي عباره على واحد المجموعه ديال لي موليكول. يعني سيلول مناش كتكون من لو، فيها دي سيل مينيرو، املاح معدنيه، دي بروتيين، دي ليبيد، دي غلوسيد et des acides nucléiques. alors les molécules sont organisées en structure définie. يعني هاد لي موليكول هادو كيكونوا مجموعين بواحد لا ستركتور ديفيني وكيعطيوني في الاخر واحد لا سيلول. اكزومبل ان ريبوزوم. ان ريبوزوم سي ان انسومبل دو بروتيين اي لي اسيد نيوكلييك. دونك ريبوزوم الا بغينا نشرحو بواحد الشيما، شنو هو ان ريبوزوم؟ ريبوزوم هي عندي واحد البروتيين شدينا معاه واحد لاسيد، واحد لادين اسيد نيوكلييك باغ اكزومبل، ولا اير ان. انا اير ان تسمى اير ان ريبوزوميك. دونك هادو تجمعوا بيناتهم وعطاوني ان ريبوزوم، كيعطيونا ان ريبوزوم صافي. دونك هاد البروتين سي غنقولو موليكول، وهادي موليكول اير ان ار سي تا موليكول. دونك بجوجهم تجمعوا كيعطيوني في الاخر واحد الستركتور كنسميوها ان ريبوزوم. ممبران بلاسميك. ممبران بلاسميك تا هو سي ان انسومبل دو بروتيين دي ليبيد اي دي غلوسيد. يعني جدينا واحد البروتيين لاصق مع واحد الليبيد، لاصق مع واحد الجليسيد، في الاخر تيشكلوا لنا في الاخر واحد الممبران بلاسميك. اولا كيكون عندنا باغ اكزومبل كما كتعرفوا الستركتور ديال الممبران بلاسميك كيكون مثلا عن طريق فيه دي ليبيد هكايا، كاينين دي ليبيد بهاد الطريقه هكا، تيكون هكا. المهم لي ليبيد هذا سامبلومون هما لي ليبيد. هنايا باغ اكزومبل تيكون عندنا دي بروتيين. جو ميكسكوز نهز ستيلو باش نشرح. عندنا باغ اكزومبل هنايا دي بروتيين، تيكون دي بروتيين هنايا باغ اكزومبل، هنا مثلا دي بروتيين. تيكون عندنا هاد لي بروتيين لاصقين فيهم دي غلوسيد باغ اكزومبل، دي غلوسيد. نقولوا سو سون دي غليكوبروتيين، هادشي غنشوفوه من بعد ان شاء الله. دونك هما لي ليبيد، ها لي بروتيين، ها لي غلوسيد، في الاخر كيفورميو لينا واحد لا ممبران بلاسميك تو سامبلومون. Alors, غادي ندوز دابا هاد لا بارتي هادي. L'organisation générale. Une cellule prokaryote. Qu'est-ce que ça veut dire une cellule prokaryote? La cellule prokaryote, c'est une cellule à noyau non organisé. ما عندهاش un vrai noyau par contre les cellules eucaryotes اللي عندهم un vrai noyau. Donc cellule à noyau non organisé. Donc la cellule prokaryote ما فيهاش النوايو، فهاد النوايو نو اورغانيزي اون بلوس ابسونس. ما فيهاش اشنو؟ ما فيهاش لي زورغانيت، ما فيهاش الميتوكوندري، ريتيكول اندوبلازميك غرانيولو، ريتيكول اندوبلازميك اون جينيرال، لاباري دو غولجي، لي فيزيكول هما لي زوزوم، بيروكسيزوم ايتترا. ياك هذا واحد ليكزومبل. المهم جو ميكسكوز على الصوره كتبان شويه سميتوها، مي حاولوا. الوغ كاين قالك dans une cellule prokaryote il y a présent de mitochondries, réticulum endoplasmique, l'appareil de Golgi, lysosome et ribosome. هذه c'est une question d'examen. يعني ها هي قالك لا سيل بروكاريوت فيها الميتوكوندري، حنا قلنا بانه واقيلا ما كاينش. réticulum endoplasmique, l'appareil de Golgi, lysosome et ribosome. غنرجعوا للبوليكو ونشوفوا اش قالوا. قالك لا سيل بروكاريوت en plus c'est le noyau organisé en absence de mitochondrie. Absence de mitochondrie ما كاينش. réticulum endoplasmique, l'appareil de Golgi et lysosome. ولكن هنايا الطلبه اش كيطرا لهم؟ كيطريطوا واحد القضيه تيقول لك dans une cellule prokaryote il y a présente. هيا نقرب ليها، تيقول لك présente. هنا فين كتقول بنادم كيشوف ديك بريزونت تنسى، تيقول لك انا في الكور قريت ابسونس. راه قريتي ابسونس ديالاش؟ ابسونس ديال الميتوكوندري، الريتيكولون بلازميك لاباري دو غولجي لي زوزوم. دونك هادو الي ابسون، دونك الي بريزونط اش غيكون؟ دونك هاد الربعه ما غاديش يكونوا،
ما غاديش يكون هذا ما يكونش هذا ما يكونش هذا ما يكونش هذا دونك غيبقى لينا هو الريبوزوم. الوغ لا سيلول بروكاريوت ما فيهاش هاد الربعه والريبوزوم تيكونوا فيها دونك يكون فيها الريبوزوم. دونك هادي سي اون اكزامبل ديكزامان كيسيون ديكزامان. الوغ قلنا لي بروكاريوت كي regroupe les bactéries et les cyanobactéries, les bactéries de cyanobactéries, ce sont des bactéries en général. Les cyanos, ce sont des bactéries. Le cyano, ça veut dire qu'il y a une chose bleue. Donc, je pense un calyx qui est bleu. Donc, cyanobactéries. Alors, les cellules prokaryotes ont une faible dimension, 1,4 des micromètres, une dimension d'ILA. Donc, présente une simple organisation avec une paroi protectrice, une paroi protectrice d'ailleurs, sur laquelle se trouve la membrane plasmique, il fait la membrane plasmique d'ailleurs, qui entoure un seul compartiment cytoplasmique contenant de l'ADN, de l'ARN. Il y a un compartiment cytoplasmique qui est اشنو فيه كيفاش يعني السيلول بروكاريوت هذه واحد لا سيلول بروكاريوت عندها واحد الكومبورتمون هو هذا هو الكومبورتمون ديالها. هذا الكومبورتمون اش فيه لا دي ان اي لا ار ان وعندها اشنو قلنا تاني لي زونزيم كاينه هو قلنا كونتونو لا دي ان لا ار ان فيها لي زونزيم اش اخر دي بوتيت موليكول شي موليكول et les ribosomes هاي الريبوزوم. دونك لا سيلول بروكاريوت اش فيها لا دي ان لا ار ان لي زونزيم الريبوزوم صافي. هيا نعقلوا عليها بهذه الطريقه هادشي اللي فيها. وفيها حتى هي واحد الباغوا ديالها حتى هي فيها الباغوا فيها الممبران بلاسميك حتى هي عندها الممبران بلاسميك ديالها فاهمين. اش قلنا هنا لا دي ان اي لا ار ان. ردوا البال مزيان انا نعطيكم واحد ليكزامبل ديال واحد لا كيسيون كتصيد بزاف ديال الطلبه. انا نوريها لكم دابا. ركزوا معايا في هاد لا كيسيون هادي. قالك ان سيلول بروكاريوت se divise par bipartition. دونك هذا هو الجواب ديالها الصحيح. دونك bipartition دونك نشوف هاد bipartition راه كاينه او بيان هي نيت قدامنا. هي دونك قال لك لا سيلول بروكاريوت se divise par bipartition. ها هي دونك في الكور هي présente un mécanisme de division simple par bipartition. دونك قلنا بانه هاد la cellule prokaryote présente un mécanisme de division simple, ça veut dire par bipartition. Donc la division de la cellule كتم par bipartition. Donc إلا قلنا شفنا هاد الكيستيون هادي المهم سمحوا لي على سميتو لأن الفلاش ظهر في بيسي كيبان. المهم حاولوا ما أمكن أننا نوصلوا المعلومة هذا هو الأهم. Donc une cellule prokaryote se divise par bipartition ها هو الجواب صحيح. n'a pas de ribosome لا في هادي ريبوزوم. دونك هادي لا قلناها دابا ها هي في الكور يعني كنحاول نوريكم الكور وليكزامان. دونك ها هي الريبوزوم دونك كاينه في لا سيلول بروكاريوت. من بعد قال لك شوفوا هذه هي كيسيون وهذه هو الجواب اللي كيريض بزاف. دونك قال لك كونتيان دو لا دي ان او دو لا ار ان. صافي قال لك هنا في هذه المعلومه قال كونتيان فيها لا دي ان او لا ار ان ماشي قال اي. دونك هذيك او هي اللي فيها القلب. دونك هنا اش قال في الكور قال لكم بانه هاد الكومبارتيمون سيتوبلازميك ديال السيل بروكاريوت فيها لا دي ان لا ار ان. سافي دير لا دي ان اي لا ار ان بجوج يعني قال لك او دونك غادي تكون خاطئه. دونك خاص تكون عوض او تكون اي فاهمين. كونتيان دي لي زوزوم قلنا لا ما فيهاش لي زوزوم. ا بي سي دي سون فوس دونك دونك لا ريبونس ا هي اللي غتكون جوست فاهمين. دونك هذه معلومه خذوها. دونك نعاود قلنا ما فيهاش الميتوكوندري الريتيكولوم بلازميك لاباري دو كولجي لي زوزوم لا فيبل ديمونسيون كما قلنا سامبل اورغانيزاسيون فيها قلنا كونتونو لا دي ان لا ار ان دي زونزيم ريبوزوم بريزونت اون سامبل ديفيزيون يعني ديفيزيون سامبل بار بيبارتيسيون. هادشي اللي كاين. ندوز معكم دابا اوتر شوز. دونك هادي لا ستركتور ديال النوايو شي لي سيلول اوكاريوت. هنا l'organisation du noyau chez la cellule eucaryote. Donc هذه النوايو ديال لي سيلول اوكاريوت. دونك تكون فيها نقرب لكم تكون فيها دي بور دو نوايو دي ريبوزوم فيها لي كروماتين يعني لو كروماتين لو كروماتين ça veut dire لا دي ان داكشي لو نيكليوبلازم membrane externe et membrane interne, le compartiment nucléaire, etc. Donc voilà quelques exemples
des cellules prokaryotes, ça veut dire ce sont des bactéries, par exemple les Escherichia coli, Staphylococcus, Coccus, etc. Donc, ils sont des exemples. ندوزو دابا لا سيلول اوكاريوت. لا سيلول اوكاريوت اللي غادي نشدو ان فيها ان فري نوايو باغ كونطخ لا سيلول بروكاريوت اللي ما عندهاش ان فري نوايو. الوغ قلنا la cellule eucaryote se distingue à la cellule prokaryote par le développement d'un réseau membranaire qui délimite plusieurs compartiments intracellulaires. عندنا noyau شنو هو الرول ديالها؟ contrôle l'activité cellulaire et mitose. دونك كتكون عندنا انقسامات وداكشي. Le mitochondrie, le rôle dialogue c'est la production d'énergie, ça veut dire l'ATP. REG, la synthèse des protéines, يعني الدور ديالو هو تركيب لي بروتيين. REA, la synthèse des lipides, يعني الدور ديالو هو إنتاج دهنيات. L'appareil de Golgi, c'est la synthèse des polysaccharides, يعني إنتاج السكريات. Lysosomes عنده لا ديجيستيون سيلولير، يعني الهضم الخلوي، يعني كاين دي سيلول مثلا كيموتو صافي مبقاوش خدامين، دونك كيجيو لي زوزوم هو اللي كيديروا لنا لا ديغراداسيون، يعني كيهرسوا لنا داك لي سيلول كيحيدوهم. يعني لي زوزوم سو سون دي بوبيل يعني بحال قلنا هما اللي كيمشيو كيدير لنا واحد لا فينومين ديال لا ليز دي سيلول، يعني كيهدموهم. دونك هادي غنشوفها في البارتي 2 ان شاء الله تعالى. Alors, قلنا بأنه plus de ce réseau de membrane, la cellule eucaryote possède un cytosquelette formé de microfilaments et microtubules, donc dans les microfilaments. Alors, la cellule eucaryote est de dimension plus grande, de 8 à 100 micromètres. يعني الديمونسيون ديالها هي من 8 حتى 100 ميكرومتر. Alors, donc هنايا la cellule eucaryote contient des organismes bordés de membranes. Donc la cellule eucaryote قلنا فيها un mitochondrie, membrane plasmique, l'appareil de Golgi, des ribosomes, noyau, le réticule endoplasmique lisse et le granuleux. On a des flagelles, des lysosomes, des centrioles, peroxysomes, etc. Donc tout ça, ce sont des organismes de la cellule eucaryote. La cellule végétale, donc c'est une cellule animale et la cellule végétale, cellule eucaryote végétale. حتى هي فيها لي كومبارتيمون ديالها، ولكن باش تختلف على كاين واحد الاختلاف ما بينها وما بين لا سيلول انيمال. شنو هو انه لا سيلول فيجيتال فيها الكلوروبلاست والباروا، دونك لا باروا ما كاينش عند لا سيلول انيمال. دونك هذه معلومه، دونك ما كاينش لا سيلول انيمال، دونك الكلوروبلاست اي باروا فاش مغيرين. دونك هذه فيها لا فاكيول، فيها نوايو ليالوبلازم، ميتوكوندري، ديكتيوزوم، الريتيكولوم اندوبلازميك endoplasmique et le membrane plasmique. Alors اسمحوا لي كنحاول نزرب شويه غير دي شوز كي سون تري امبورطون، الحوايج اللي مهمين بزاف كنحاول نركز عليهم باش حيت هما اللي كيتحطوا في ليكزامان بزاف. دونك الحوايج اللي كيتحطوا في ليكزامان كنحاول نركز عليهم بزاف. دونك غنشوف لي فيروس اون بريف بالزربه. Les virus, ce sont des particules très petites taille, de 0,1 à 0,2 micromètres. Donc, il est très فين صغار بزاف. دونك شنو باش شفناهم باش تشافوا عندنا واحد لا تكنيك بيوشيميك ريسونت الترا سنتريفيغاسيون، هذه ان شاء الله تشوفوها في اس 3 باش تعمقوا فيها بزاف. الترا سنتريفيغاسيون اي الميكروسكوب الكترونيك، يعني كيتشافوا باغ ميكروسكوب الكترونيك باسكو لي يعني صغار بزاف، يعني ما كيبانوش ما يمكنش نشوفوهم بالميكروسكوب اوبتيك مزيان. Alors, le virus ne sont capables de se multiplier qu'à l'intérieur d'une cellule. يعني الفيروس ما يمكنش يتكاثر إلا كان في l'intérieur de واحد la cellule, soit prokaryote soit eucaryote. Donc ce sont des parasites. Donc les virus ce sont des parasites. ما يمكنش يتكاثر راسو، يعني خاصو ضروري واحد الخلية يدخل ليها. دونك إلا دخل واحد الخلية كتسمى سي اون سيلول اوت. غنشرح لكم هاد السيلول اوت بواحد الشيما. دونك تخيلوا معايا عندي واحد الفيروس باغ اكزومبل داير هكا، دونك داير هكا باغ اكزومبل، يعني داير مثلا هكا، هذا سي ان فيروس هكا، وهذه سي اون سيلول. دونك هاد الفيروس هذا كيجي كيلتصق على هاد لا سيلول، هذه كتسمى سي اون سيلول اوت، تنقولوا خلية مضيفة. دونك هذه مضيفة ديال هذا الفيروس هذا تيكون فيه عنده واحد لا ماتيريال جينيتيك، يعني واحد لا دي ان او لا ار ان، سوا لا دي ان سوا لا ار ان. غادي نشوف هذه المعلومه هذه. يعني كيدخل هو لا سيلول، كيدخل داخل ديال لا سيلول باغ اكزومبل هكا، كيدخل لا سيلول بحال هكا. دونك اش كيدير؟ يعني كيبدا يتكاثر وسطها،
يعني اصلا هذا في وسط لا سيلول كيتكاطر، يعني كيولي يتكاطر هكايا، كيبقى كيتكاطروا بزاف، كيتكاطروا بزاف، وكيوقع لنا واحد ليكلاطمون ديال لا سيلول، كاين ليكلاطمون. دونك اللي كيدخل يعني هو كيلتصق هنايا، اش كيدخل غير لا ماتيريال جينيتيك، صافي دير لا دي ان ديالو هو اللي كيدخل، يعني لا دي ان ديال الفيروس هو اللي كيدخل، يعني في الاول ماشي هو اللي كيدخل كامل، دونك كيدخل لنا لا دي ان ديالو. هاد لا دي ان هذا اش كيدير كيتكاثر، وكيوليو عندنا دي فيروس وسط لا سيلول، من بعد كتوقع لها ليكلاطمون وكيتكاثر داك الفيروس، وكيعاود يمشي تاني لا سيلول الاخرى. دونك قلنا les virus contiennent une formation génétique sous forme d'ADN ou ARN. هنا العكس ديال قبيله فاش قلت لكم اي الARN شي لي سيلول بروكاريوت، ولكن هنا لي فيروس عندهم في الماتيريال جينيتيك سوا l'ADN سوا l'ARN. دونك ركزوا مزيان في هذه، يعني با لي دو، ما يمكنش يكونوا بجوج، يعني يا اما عندنا l'ADN يا اما عندنا l'ARN. Donc quelques virus bien connus à cause des maladies qu'ils provoquent، يعني كاين دي فيروس اللي كنعرفوهم بدي مالادي. باغ اكزومبل لا غريب، الفيروس اللي كيكون مسؤول على لا غريب هو اورتوميكسو فيروس. لوريون اي لا روجيول دونك لي باراميكسو فيروس، و بيكورنا فيروس كيدير لنا لا بوليوميليت. بيكورنا فيروس دونك كيسبب لنا المرض ديال البوليوميليت. اش اي في هو السيدا دونك معروف. دونك لا ستركتور ديال واحد الفيروس شنو هو عباره على واحد تكون عنده واحد الكابسيد. هاد الكابسيد هادي دونك هادي اون اونغلي دونك كابسيد افيك او على فان بون فرونسي، تكون عنده واحد لا كو دونك ها هو. دونك هاد الكابسيد هادي هاد الكابسيد هي اللي كتكون كونتيان ماتيريال جينيتيك، صافي دير فيها لا دي ان او بيان لا ار ان. لا دي ان و لا ار ان ها هو تيكون يعني ما يمكنش يكونوا بجوج، يعني سوا لا ار ان سوا لا دي ان، مفهومه؟ دونك غنشوف واحد لا سيكل ليتيك، اون سيكل ليتيك صافي دير اون سيكل ليتيك كيفاش كيوقع. كاينين بزاف ديال لي زيتاب. في الاول اش قلنا كيجينا هاد الفيروس هذا كيدير لنا لاتاشمون، دونك ها هي هادي سيت اون سيلول هي هادي، دونك هذا كيدير لنا واحد لاتاشمون، هاد الفيروس كيدير لاتاشمون على لا سيلول، دونك هادي كتسمى لا سيلول اوت، ها هي الاولى. هاد لاتاشمون ها هو كيلصق هنايا، من بعد اش كيدير كيجي ها هو كابسيد كونتراكسيون، كيدخل ها هو كيدخل هنايا. اش كيدخل لا ماتيريال جينيتيك ولا سيد نيكليك ديالها، هو كيدخل لا سيد نيكليك هنايا فهاد سميتو هي كيسميها اونتراي، يعني كيدخل لا سيد نيكليك ديالو الماتيريال جينيتيك. من بعد هاد لا دي ان هذا ملي كيدخل لا سيلول هنا اش كيطرى ليه كيتكاثر، ها هو دونك ريبليكاسيون. ريبليكاسيون سافي دير لا ريبليكاسيون، يعني التضاعف ا بارتير دو لا سيد نيكليك. ا بارتير دو لا سيد نيكليك اش كيطرى لا فورماسيون لا بارتي دو فيروس، يعني كيتصاوب لينا فيروس داخل الخليه، يعني بهاد لا دي ان، يعني لا دي ان كترى لي كتلقى لا ريبليكاسيون. من بعد هما كيتاسومبلاو، هما عندنا داك يعني ها هو الكابسيد ها لا كو، دونك ها هو الماتيريال جينيتيك ديالو لا دي ان. من بعد كيتجمعوا كيتاسومبلاو بيناتهم، يعني كيولي الماتيريال جينيتيك هنا وسط الفيروس. ها هو الفيروس دروكا صافي يعني كمل تقاد. اش كيدير من بعد كيدير لنا لا ليز سيلولار. لا ليز سيلولار صافي دير كيدير لنا واحد الاكلاطمون ديال لا سيلول كيخرجوا. ها هو خرج، ها هو عوض قبيله كان عندي واحد، هنا ولاو 3 ديال لي فيروس كيخرج ثاني وكيمشي يسيبلي ليا واحد دوطخ سيلول. بيان دونك هنايا في لابارتي الاخرى هي لا رابيل سور الماكروموليكول فورمون لا ممبران. دونك غادي نهضروا على لي بروتيين، لي زاسيد اميني، كيفاش لا ستركتور بريمير سكوندير، كيفاش هادي ان شاء الله هادي غنخليهم في الفيديو الاخر ان شاء الله تعالى. اللي عنده شي ملاحظه او اللي عنده شي تساؤل مرحبا، هادي اول مره نحط فيديو، المهم سمحوا لي على الصوت كان شي حاجه ماشي هذيك. المهم هذيك بديره باش نتعاونوا مع لي زيتيديون اس ان شاء الله. واللي عنده شي ملاحظه ولا اي ملاحظه كانت في الفيديو يحاول يطرحها عليا باش ان شاء الله نحاول نحسن من الفيديو. وان شاء الله في الفيديو الاخر ان شاء الله غنهضر على لي زاسيتاميني وهذا الشيء اللي باقي هنايا باش نفهموه، وغادي نعطي دي كيسيون ديكزامان باش تفهموا مزيان هذا الشيء هذا. وشكرا.